السلام عليكم، كي راكم؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد يا رب، عليه افضل الصلاة والسلام. كي راكم الزينات؟ ان شاء الله قاعد تكونوا بخير وعلى خير يا رب العالمين. مهم اليوم جيتكم بوصفه تاع القريوش. هذه الوصفة ان شاء الله قاع تعجبكم وتسيوها ساهله. فيها 4 كيلات تاع الفرينة. هنا راني درت قرصة تاع الملح ودرت قرصة تاع شوية خميره كيميائية وفوريه، وهنايا درت كاس ناقص اصبع تاع ليدام. تبغوا ديروا سمن، تبغوا ديروا، انا درت مارغرين. والكاس درت هنايا اللي عبرت به جمعت به la pâte. اسمحوا لي هنا الصورة ماهاش تبان غاية، عدلتها لكن في الاعدادات معليش. هنايا كي جمعتها بنص كاس تاع المازهر والنص الاخر تاع الماء ودفيتهم وجمعت بيهم. هنايا la pâte قسمتها على زوج. bon ديروها des boules على حسب ما غادي على حسب ما تحلوها. وهنا كي حليت la pâte حليتها ودرت فيها شوية مايزينا وقعدت نطوي فيها، طويتها على 3 ولا 4 كما تبغوا. كل ما تطووها خلوها تريح شوية. هاهي وشكلتها على شكل طفيره. هنا شوفوا ولدي راه يدير معايا. هاهي. وبعد هذا بعد ما قليته وعسلته ودرت فيه شوية تاع السمسم هكا من الفوقه، هو الشبح تاعه يجي بالججلان، ججلان به يجي شباب. وهنايا درت كيما هكا، هذا درته الخالي كيما قلت لكم في الفيديو اللي فات. ولا عجبتكم الوصفة تاع نهار اليوم، على بالي باللي التصوير هنايا ما على باليش كيفاش حتى خرجت لي هكا، صافي معليش خطه جاية نعاود لكم الوصفة ان شاء الله ونعدلها. bon هنايا اش غادي نقول لكم، نشوفكم في الفيديو القادم ان شاء الله. ما تنسونيش بال abonner والبصمه، ربي يحفظكم. surtout علاش تدخلوا تتفرجوا ما ديروش بصمة، ديروها على طريقكم. ربي يحفظكم. شكرا لكم على الحضور، مع السلامة.